أيها المستمعون الكرام، في هذه الحفلة الممونة أود أن أقدم أمامكم انطباعاتي حول قضية فلسطين. قضية فلسطين هي قضية جميع المسلمين، هي قضية تجمعت فيها كل المصائب، قضية في أرتنا كل عيوبنا ووضحت خللنا وتناقضنا. فيها المسجد الأقصى أولى القبلتين وثالث المساجد التي تشد إليها الرحال، وهو مسر النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال الله عز وجل مبينا الارتباط بين المسجدين: سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. فلسطين هي ميراث الأجداد ومسؤولية الأحفاد، فتحها المسلمون بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ب6 سنوات فقط، وحكموها قرونا طويلة، ثم احتلها الصليبيون فأخرجهم المجاهدون بقيادة صلاح الدين أيوبي، ثم احتلها اليهود في عصرنا ولن يخرجوا إلا بالجهاد في سبيل الله. أيها المستمعون، حديثنا اليوم عن فلسطين، فلسطين التي يدمى جرحها كل يوم. ماذا فعلنا لها؟ ماذا قدمنا من التضحيات؟ هل أدينا أقل الواجبات؟ أم نقول بكل أسف ماذا حققنا من التنازلات؟ ويستمر الصهاينة بالقتل والإيذاء والاستيطان بتشجيع من دول الكفر الظالمة، فكم مسالوا من الدماء وأزقوا من الأرواح، يدنسون المقدسات ويعقدون المؤتمرات لمخادعة العرب بسراب السلام، وقد أخبرنا الله أنهم يكذبون، يخادعون، ينخذون العهود، أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم، بل أكثرهم لا يؤمنون. أيها المستمعون الكرام، إن كل هذه التناقضات ليست غريبة على أعداء الإسلام والمسلمين، ولكن المستغرب حين يقوم بعض قادة العرب يدعو إلى السلام. أيها المستمعون، أمراء المسلمين يتحدثون عن السلام، لكن أي سلام بعد عشرات الآلاف من الجرحى؟ أي سلام بعد هدم بيوت المسلمين فوق أهاليها؟ أي سلام وسجونهم مكتظة بالرجال والنساء وحتى الأطفال؟ أي سلام وهم يتوغلون ليل نهار في مدننا ومخيماتنا ويدنسون مقدساتنا؟ أي مبادرة سلام وذل نبيع فيها أرضنا المباركة وقدسنا المعظم؟ صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. أخرجه أبو داود. أسأل الله تعالى أن يوفقنا لحفظ دماء الإسلام والمسلمين وأعراضهم وبلادهم.